ما شايفين هلا خلص تراكتور، زبطنا الأرض، بس طبعا لسه هلا ما بينزرع فيها، لازم نعملها كمان وش بس بتراكتور تاني. شوفوا كيف، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك يا رب. بتعرفوا انه مجرد ما امشي من اخر الارض لاولها لحاله رياضة، على قد ما المسافة كبيرة ما شاء الله. تعبتوا. حط هي هيك. جاية ببوت رياضة، اتصل علينا تبع التراكتور بسرعة، ما لحقت غير ولا لحقت اسوي شي، دغري طلعت من البيت دغري. هيك والله. شوفوا هذا جو الصراحة، أنا ما بقدر أعيش ب شو بيسموها، شقق. لازم البيت يكون فيه أرض، لازم يكون فيه زرعات، شجرات. لسه هاي الأرض طبعا لسه بدها كتير لتكبر، حتكبر معاي إن شاء الله مع أخواتي. هون رح يصير أشياء كتير حلوة بالمستقبل يا رب. رح أبدأ بأول خطوة، بس هلأ حاليا عم نحقق أحلامه لبابا. حلمه يصير مزارع ويزرع بهي الأرض، ومجهز الذرة ومجهز الخضرة ومجهز الدنيا. شوفوا هلا بده يزرع، حالف. قلنا له استنى يا بابا لسه بدها وش تاني، لا هلا بده يزرع. يا رب يا رب ساعدني. هلا شوفوا شو رح احكي معه. طيب شو بابا؟ شو هدول؟ بابا بس اتفقنا الزلمة بده يحجز لنا دور تاني. بابا طب بلكي ما طلعوا مثل المرة اللي قبلها. بابا لو سمحت خلينا نعملها وش تاني. قال لك هلا ما بتنزرع. انت صبر على صبر بعد دقيقتين. بابا بس قال لك هلا ما بتنزرع. كل مرة تايب بيعمل لي حاله هو اللي افهم واحد بالضيعة، وبالاخير ما بيطلع. عم نعمل كيف تنزرع، لا الموضوع سهل. تعال شوف. طب هاي شلون بدنا نزرع؟ يعني انا بدي امسك هيك وهيك امشي؟ كي تعال بس ورجيني كمشة هون، ورجيني كمشة. تعال دقيقتين، تعال دقيقتين بابا، كل الارض دقيقتين. عم تضحك. يا الله يا ربي، فعاليات للصبح. يلا هاي الطريقة هيك اعمل. طيب يلا بسم الله، ناخذ هذا السطل، بسم الله. يلا بطريقة منتظمة ولا كيف؟ من هداك الجنب محل ما وقفتك. طيب يلا من هون. ايوه خلص. تفرج بس. من السطل معك. ايه هيك؟ طيب يلا انا خلصت حبات الذرة اللي معي، السطل فضي. يا رب يا كريم تفرج بوجهه لبابا، طلع له كم حبة ذرة لأنه هلكنا. يا رب يا كريم طلع له لو 5 عرانيس ذرة، أنا قبلانة. بتعرفوا حتى شو عم فكر؟ روح اشتري ذرة واقعد هيك رشهم بالأرض، ذرة عرانيس يعني. لبابا ليكم طلعوا. يا رب تفرج فينا نحن اللي عم نتعذب يا الله. يا ربي يا كريم. أنا بتعرفوا شو خايفة كمان؟ خايفة إنه الناس تشوفنا نحن عم نزرع بهالطريقة يضحكوا علينا، لأنه مش هي الطريقة أصلا. بس بابا قفعت معه، بابا قفعت معه مش طايق، بس بده يخلص. بس وليه عم يعبي لي سطل تاني؟ وليه وليه عم يعبي سطل تاني؟